وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا Allah क्या अंदाज है सुभान अल्लाह وبرزوا لله الواحد القهار माशाअल्लाह माशाअल्लाह وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم सुभान अल्लाह बाप रे बाप सुभान अल्लाह يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ليجزي الله كل نفس ما كسبت ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما